السلامة. مشاهدينا الكرام، احنا مستمرين وياكم. حياك الله، شلونك؟ اروح اني، انا اجيك، اي انا اجيك. الله يساعدك حجي، على راسي حبيبي عمو، الف هلا. شلونك؟ والله الحمد لله، الله اخبارك؟ نعم، الله الله يسلمك. يرزقك ويفتحها بوجهك. بيك سويت بينا يا عمري اكثر من علي والله أكثر. ما اسمح لك تقارني. لا. بعد. لا لا لا، اكثر من عني يا عمري. اوقف اوقف، خلينا نتعارك. شنو تقارني؟ تعارك. شلون تقارني؟ لا، شلون اكثر اكثر. ما ليش، شلون اوصل لك الفكره؟ حتى لو اكثر، بس ما يصير تقارنا احنا والله. لا عمي. اكو شيء ما له علاقة بشيء. هو يعني تحياتنا لبنين الموسوي، بس هي انا اعلاميه. صحيح صح. هي تحياتنا لها، يعني صانعه محتوى او ما اعرف شنو صحيح. بالضبط. بس انت وين انت؟ تقبلي يقارني؟ لا، ما أقبل، لا لا والله لا، بس يعني اسحب كلامك لو نتعارك؟ عم نسحب كلامك. okay، راسا نتراضى. اي، ايش بيصير؟ عم علي يعني يا عمري، ويعني وين ما اروح يا عمري ويا عمري. هسه مثل شفتك ذكرت يا عمري، وين ما تروحين يا عمري. تقول احلى مني. انت عم وين احلى؟ كلمتك حلوه. انت الاحسن، رحم الله والديك. حلوه، وين ما تروحين بوجودك انت حلوه. على راسي. الله يسلمك. الله يرزقك ويفتح. والله الله والديك، الله يسلمك. انت مقدمه يعني حلوه. تسلم. وكلامك حلو والله، ويعني وين ما تروحين انت حلوه. شكرا، انت الاحسن لان انت اخلاقك وادبك واسلوبك، ويعني كل شيء بيك حلو. خجلت. لا لا، حكي صحيح اللي احكيه. شنو؟ لان انت قد ما انت طيب وقلبك ابيض وعقلك نظيف، تشوف كل الناس حلوه. الله يسلمك. لا، الحقيقة تنقال، الحقيقة تنقال. انت مقدمه واصل مرحلة يعني حلاوة وثقافة شكراً. واخلاق وتربيه. اروح انا، اروح حمزه، امشي نروح، انا ما اعرف، خجلت. لا والله. زين، انت على هذا الكلام الحلو اني اعطيك هديه. يا الله. بس شنو؟ سؤال. ما حمزه زي غششتي شيء، بس انا تقضين السؤال، السؤال. ما كضك، ما كضك. ها. ما كضك، انا راح اكضك بهديه. يا الله. والله انت متزوج لو لا؟ انا متزوج. صار لك ايش قد متزوج؟ سنه. يعني 28، صار لك سنة متزوج. سنة متزوج. اسمعك بعد. اخر شيء، اخر شيء. اخر شيء تزوجت؟ زين، ما فات القطار لحقت. كضيتها. صعدت بالقطار. زين، شلون القطار وياك؟ لا زين والله، هذا اللي يقول زواج مسؤولية شو على الله وسهله. نعم بالله. والله. مو تروح تخلف سبع اطفال وتقول رزقهم يجي وياهم. كان رزق نجد شلون بالله؟ لا لا. كان شلون؟ خلاص طفل طفلين وها هي. هو خلينا نشوف الواحد والله، خليه يشوف. الله يرزقك، الله يرزقك. الله واديك. الذرية الصالحة والحياة الكريمة ورزق الله الحلال. واديك، وان شاء الله التقدم. شكراً. تستاهلين اكثر واكثر والله. تسلم. تستاهلين اكثر. شكرا. ها، اسالك سؤال؟ السؤال عاد. سؤال صعب، اعطيني السؤال. ضميرك شو يقول؟ ضميرك ضميرك، انا ضميري على هالكلام بدون سؤال. لا والله، كم انت اعطيني. جاشي. اعطيني. ايش منتظره؟ انا ادري، قل روحك. شوي شوي شوي. يا. انت الوحيد، انت الوحيد، اذا جاوبت صح او غلط راح نعطيك الهديه. لان هذا السؤال اذا ما جاوبت ما لك هديه. يعني هو سؤال الذهبي، سؤال حلو. لا اريد هديه ولا، اهم شيء مشاركتك وشفتك. انا اهم شيء انطيك هديه. والله اهم شيء شفتك. لا تخجلني اكثر، كافي كافي، قول له كافي خجلني. كافي كافي. تطلع. اريدها الفاطمه. قبل الحلقة. حكي. ها، نسال. سيدي. جاهز؟ جاهز. تسمعني انت؟ اسمعك، انا ويا على ثاني تخابر واحد ثاني، بس قل لي. okay، المي، المي إيه. ايش قد يحتاج درجة غليان حتى يفور؟ 50. زي تبعت 50. 100. صح، اعطيني هدية. شلون وياك؟ عم والله انت معدله. عليك الله، حظوظة. راضى عليك دنيا واخره. هذه هدية مقدمة من مجوهرات صباح الدباغ، ذهب، ألف عافية عليك. عنوانهم تقرأ لي وين؟ بالكاظمية. إيه. بشارع المراد، مدخل عمارة فندق الأسدين. بألف عافية، تقدر أي شخص يزورهم أو يزور موقعهم على الانستغرام، عندهم توصيل لكل مكان. ان شاء الله. يا رب تتهنى بهم زوجك. اشكرك واشكر القناه، اشكرك لان انت مقدمه حلوه، مثقفة وجمال، وكلامك حلو. شكرا. مختلفة عن المقدمات كذا، يعني انت المركز الاول. عمري. يا عمري يا عمري. مع السلامة. الله يسلمك. أشوفك. مشكور، رحم الله والديك. ألف هلا، درب السلامة إن شاء الله. مشاهدينا الكرام، كلش أكو حلقات ما أقدر أقطع بيها، تدللين، ما أقدر أقطع بي. ها يلا، أختاري وين تاخذين الصورة، لأن أنا لازم أكمل ويا. يلا. ما أدري وين. حق الصوره. ما نقدر احنا نقطع ولا نغير كادر بسبب عدد الجمهور اللي موجود قريب علينا، ما شاء الله قصيبتها حلوه. الجمهور داير مدايرنا، اذا نقطع فبصعوبه نقدر.